مثل ما حكيت لكم يا شباب، صبة الجراج ان شاء الله هتنعمل بكره. الزلمه تبع الكهرباء ايوه اجا عشان يكمل شغله. طبعا الجراج هيكون هون يا شباب في المكان هذا. طبعا هنزفت هاي المنطقه كلها هتكون مزفته. هيكون في هون جراجين بعد الشمني زي ما انتم شايفين. فان شاء الله بكره هيبداوا هيحفروا عشان يحطوا الكونكريت سلاب، وبعديها بكم من يوم هيحطوا الكونكريت نفسه، الصبة نفسها. بس أول إشي طبعا هيحفروا، وبعدين الكونكريت بعدين هينحط.